مثلا بنقول bonjour، هيدي من عربيه، bonsoir، au revoir، بنستعملهم كثير. بالسيارة في عندك vitesse، chambre à air، هيدي شو هيدي débrayage. débrayage. شو؟ Embrayage. Embrayage، برافو. فاذا هدول تركونا الفرنسيين لانه حكمونا 30 سنة. هلا في عندنا كمان، في عندنا غير مفردات مثلا. يعني هل هناك بعض فيني اسال سؤال بس لو هو شو بقول لك حيوان ولا؟ لا، شو بقول لك حقي؟ شو هالحكي هذا؟ لا لا لحظه، شو هذا؟ مو جايب المفردات هيدي، مو هي كلمات. عفوا مسيو حلاوي، بس لانه طلعوا معي لا شعوريا، انا طلعوا معي لا شعوريا، ما نحن لانه حكمونا السوريين 30 سنة. مزبوط. فتركونا شوية مفردات، يعني هول نحن المعلقين براسنا بعدهم هلا، فطلعوا معي لا شعوريا عم بيقولوا للاخ هون، مش قاصد انا، بس انه لك حيوان ولا؟ لا خلاص بقى، في غير هاي المفردة اللي عم تقولها؟ طبعا طبعا استاذ. مثل شو هيك نورنا؟ في كثير. مثل شو؟ في كثير، مثل عندك وطي بلورك ولا؟ ايه. وقف على اليمين ولا؟ لا تجاكر ولا حيوان ولا؟ بس افتح الصندوق ولا؟ معك سلاح بالصندوق ولا؟ وين الشباب؟ من وين الشباب؟ هاتوا الهواوي، اطلعوا هول المصطلحات، يعني هول عبر ال 30 سنة علقوا براسنا وبعدنا لا بنستعمل. بس في عندك في اشياء ثانية مع حركات بالايدين كمان، مثل في اشياء مش مفهومه، مثل عندك مثلا شو؟ شو عم تعمل انت؟ شو هالحكي هذا؟ خلص خلصنا، شو النيال؟ هول اشياء مش مفهومه بس معلقين براسنا بعد، كانوا يقولون عنه. انتبهوا لهم هول، انتبهوا لهم، لازم ننتبه لهم.